راه فاش كيكون معاك واحد الانسان ظريف والله يعمرها دار، راه ماشي ضروري تطلع ليه فوق راسك. راه كيقول لك الا كان صاحبك عسل ما تلعقوش. كان الانسان طيب راه ماشي غبي ولا مكلخ ولا ما كيفهمهاش طايره. الانسان الطيب عارف الحياة بائسه وعارف الناس قلبهم كحل، ومع ذلك قرر انه يكون انسان طيب. هادو هما المبادئ ديالو، رغم انه الا كان انسان ما مزيانش عارف ان حياته غتكون اسهل وبكثير، ولكن هو ما باغيش يتخلى على هادوك المبادئ. صافي، حيت بالنسبة لي انا اهم حاجة هو فاش نبغي نعس ونحط راسي على المخدة نعس وانا مرتاحة وعارفه راسي عمرني ضريت شي انسان. اذا فاش تحتاجني وتلقاني، فاش تبغيني نوقف معاك ونوقف معاك، راه ماشي انا مكلخه ولا غبية، الله يجازيك بالخير. غير كنحس باللي هذا هو الدور ديالي في الحياة، هو نعاون الناس، ولا على الاقل حتى الا ما قدرتش نعاونهم المهم ما نضرهمش ونكونوا واحد الحاجة اللي زوينة في حياتهم. عاود نقولها، راه فاش الانسان كيتعامل معاك من نيته راه ماشي خايف منك، راه غير هذوك هما المبادئ ديالو. يزوعاو بهذا انا والناس اللي بحالي ما فينا اللي يكذب على الناس واللي يستغل الناس، ما عندناش لا الوقت ولا الخاطر لهادشي. نعيشوا حياتنا غير في سلام وحب واحترام الناس.